صالون دار حاله في مواقع التواصل الاجتماعي و les derniers temps مهبليني عليه. خاوتي، خيرت ندير لكم فيديو عليه. كيما راكم تشوفوا، salon marocain، tissu مغربي 100%، فخم خاوتنا. شوفوا les tables خاوتنا، شوفوا في ال côté كيفاش مخدوم، الخدمة تاعو بزاف بزاف، على ربي يبارك، استفادوا منه خاوتي. هذا كيما راهو complet هكا يدير 65 مليون. sinon نخدموا لكم بالمتر، 6 ملايين و800 المتر، بالقاعدة des trônes تاعو والملمس تاع ال tissu. خاوتي، هنا صالون يا.